poste من لهيني حاير علاش ما يعملوش poste اخرى. العباد دزني دزك ويزيد يستيبوا شهريات على بكري. والله هنا الدولة هذه مانيش مهضمها، يا مش شمتة بينا. تو يعرف المواطن واحد وداخل عليه رمضان وجاي نص وجاي 27 ويزيدوا يهفتوا عليه، سايبوه على بكري. الواحد يعمل حسابه من تو. اللعب لا، اكل حصله نتاع منور والله لا عاد نحصلها، يديني محصول نتاع منور، لا لحم لا حلو لا حتى شيء. المرة هذه نقرا حسابي. قالوا ثم زيادة الله اعلم. لازم نحي اول حاجة حق كيلو اللحم 40,000، هذه ما فيهاش، هذه حق كيلو اللحم 40,000. ونحي سيدك 20 نتاع البريك، ونحي على الاقل 200، 1 2 3 4 6، هذا 200,000 الحلو تاع الحلو، الحلو. طب عندك 60,000 نتاع الحانوت، 60,000. ما عندك سيدك من سيدك الخير والبركة. هذه 20 نخلوها للعيد، مصروف العيد، وهذه 20 نخرجها نتاع الفطرة، وتقعد 50,000. 50,000 ناخذ شوية غلة، وهذاك هو وعايدنا من القليل. هذاك هو ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله طبش علينا مصيبة، ماني نعرف نية الظهري، راه ساعات تجيك مصيبة من حيث لا تعلم. هذاك هو الحل، هذاك هو الحل. يلزم معناتها نختار في غله ونخلص الناس كذا كذا، والعيد وعايدنا. والله التونسي لا عاد خالط، اقسم بالله العظيم خالط، حتى الغلة ولا ناخذ حتى شيء، ناخذ كان طرف فريز، هانا فيه الكيلو هنا ب 6000 ولا ب 7000، ناخذ لهم رطل ولا حتى نصف رطل. نقصد ربي يا ربي نعمل عليك. الشدة في الليل. يا بلاد. عم عزيز قال لك بابا ما تمس شيء. وانت شو مدخلك انت؟ تمس شيء وانت تعرفي فرجوا على المسلسلات وعلى الدنيا عينيكم طلعت الرباي ما ثماش. بر امشي عمي دوره، بر تقعد انت، بر عيط العبيد، بر بر امشي وعيط. خلينا نسمعوا ارواحنا. هاي هاي وين هما؟ هاي وين هما؟ هاي هات هات هات، هاي وين هما؟ اجي يا طفل هنا، اجي هنا، اجي هنا، ما في الحس، ادخل اقعدي غادي، اقعدي غادي. وانت توري فيا يا عمي عجاج وما تمسش الكاسه وتعرف الكاسه والكيسان والدبابيس. والله ها رباية الفلوجه وربايتها. هيا هيا بابا اقلب رزق. ها ها ايه ايه هي جاي لنا ضرب البنه. ها ها يا مدام، ها بابا، هاي هاي تفضل، هاي تكسرك راسك الصباح، هاي خلينا نسمع ارواحنا. هيا برا، هيا برا، هاي هيا برا، هاي ها بابا بابا بابا. مالا سلعه وردي، مالا سلعه وردي واللي ما عندوش يجي كردي. ها باي يا باي يا باي يا باي. صشيت عندنا ما شاء الله يخلق ربي. هاي السلعة ولا لوح اللي يبيعونا فيها غادي قدام المرشي شكاره تراب بالحرام. المرة اللي فاتت اللي الفراز ناكل فيه بيكون كساد ويخدموا بجنبه في كيس. خلي عادك الرقار عاد نتاع المرشي نتر ريحتهم. ها بعيدة هنا مستقل الخير ما شاء الله. التفاح والله، التفاح برا لو هذاك اقل حاجة لو 3500 هذا. يا مال الناس قداش الواحد هنا؟ مرحبا اهلا بن سيدي. صلى على محمد يا شيخ، النبي عليك، ابعدني لبعدك، كم عندي؟ كم عندي؟ اش بيك تعيط؟ تعيط على راسك، عم تعصب روحك، عم تهل في فمك، ما تحشمش، والله لا تحشمها. اخوي سامحني سامحني، ني تبت، ني تبت، اضربني خلينا نزيد نتوب، نضربك، اضربني خلينا نتوب. وش خاصك؟ نضربك سيمين خلينا نرتاح منك. اش بيك متغش؟ انا نادي بالنص، اقلب هكا تعملها فيه؟ ها؟ مين تاع حبس نتوقف غاديك في المركز، قال لي نعرفك طاهر يا نقار، تلق لقان، دخل لي كيما هكاكا عليك القهاوي على جال سولينا يا ها؟ اختاري منها، اختاري منها اللي ينبحها، يا سيدي مش اسمها سيرينا، طلعت اسمها عيده وحابة تدخل بيناتنا وتشعل عرف وقيد يعطيها وقيده. عرفتها اقسم بالله اني عرفتها، من اللي تحسب في الكارته معايا عرفتها، خوا قوريه من اللي تحسب في الكارته. هو دي طلعت عربية وعامله كل faux profil ودخلتها بعضها، امرتني ايش عملت لها؟ عجاش عجاش مازالوا هالايامات وعندنا 20 يوم و30 يوم في رمضان، خلينا برا ابعد وراس نسيبي يا معلم اجوز لي لا وديش انا مول المول راس نسيبي اللي يحلى في عينك ما تهز، كل اللي يعجبك هاي هز على بعض. ولا شكون انت؟ ثمانية ضربتها سيرينا في طرف سوارد وعملت بهم مشروع، مانيش نخرج بيه على راسي ليه؟ سيرينا ولا عيده ولا اسمها هي؟ يخرب بيتك شو؟ هذا شو نعمل؟ والله العظيم من العجاج من العجاج هذا كاكا هاي ركحت لك ها؟ ركحت لك هذه قابلتها للمركز طول قلت لهم تحيل على لهم ضربتها في الساق حطيت لها المنوم نحيت لها سوايك وسويردات وبطاقة تعريف وكلمت الحرس وهزوا كي نحيت وضربت 80,000 نتاع العشية والمصروف وجمعه كاملة انت غاديكا وهزوا لي الصاله وهزوا لي الماكينة وهزوا لي قربت تعاملت على ربي. هاي هاك معايا يجي اخويا يجي معايا هو خبز ولا ربع خبز نقسموا مع بعضنا. انا خرجنا الاخ كان بفلوس. صلي على النبي. والله لا حرام. هيا لا عاد. هذه تحايل وحرام. صلي على النبي نعبيك اش تحب اش تحب. ما تعبيني شيء. هاي صلي على النبي. ما تعبيني شيء. ما عليش في الحرام. اش بي؟ رمضان يا خويا الطاهر ما تدخل. برا برك. اسمعني. قداش الفريز؟ ها؟ قداش الفريز؟ الفريز لك انت. تو شاور فيا سيدي، تو هكا تو نبيعك بالفلوس. انا مشوف عقد ما عملت معايا ما حشتيش بليش، ما حشتيش، ما عينيش، انا دي ما عينيش، دي ما عينيش. نبيع لك بالفاتوره ب 15% يا سيدي بالفاتوره. هاي تحبش هاك؟ تزينا بريك يبيعوا فيها ب2000 تو الفريق تضحك علي بقديش؟ لا خذ حقك واعطيني حق، ما نحبش نجي بفلوسي. حق اليوم شنو في الشهر اليوم؟ نسيت حقه. يخرجني من مخي نقول كلمة. 21 عادة صبور الشهرية. نسيبي الازرق، نسيبي الازرق. هيا عاد هيا عاد وعيد. ولا مشات ولا مشات ولا لا ولا مشات لما له ولا متكمه ولا عجاي والله العظيم ولا ما عجبك كلب ولا. اسكت عاد بس عشان اعطيني حتى رطيل الفريز. هاودي خذ زوج كيلو قالوا رطل. لا لا ولا رطل لاباس عليها. هادي كنيه في الدار اعطيني رطل رطل. هادي استعر روحك والبنات تحبش تحبهم شط ولا زوج بنات. لا عندك التفاح الاحمر راهي سلعه الخارج راه مش سلعه. شم الريحة شم الريحة يرد الروح. ريحه essence الركح حزين. يا ودي ما نعدوا فيه في الكونترا بلي احمد ربي كان يعدونا. خويا حتى بفلوسك لازم تجيب الصينية من هكا. ياك هو ذاك هو مالك باش نصور في مليون يا كل يوم. حط ثلاثة كعبات تفاح. تو نعبيك باش تحب انت. ثلاثة كعبات تفاح. هي وش عامل انت في الدنيا والله؟ هاني على بيك الربي والله. سلك وبرا هم دزوا لنا شهري على بكري الله يقدر والله خايف منها عيد سنين. عيد عم نول. ما يصيرلكش كي عم نول انت. ايش تحب تعمل؟ تصرفهم وتقعد هكاك وبعد كاسي. هاني قاعد شاد روحي يعني بشوي نقطت بيها مكاك. انت تشد روحك ولا لا تشد روحك؟ ريقتك ديما تسكسك وديما تطمع عارف مش تمشي. هاي عجبني بخيرك هاي زلابي هاو حلوة هاو من ذكرتني بالزلابي اقسم بالله انا نقول ايش ناسي. هذاك اش عارف هذاك باش تعمل حتى اسمعني. برج وليا نسيبي سيبي عليكم الحكاية ذي. انت السوارد قاعد وقاعد. ادخل معايا شريك اخوي وهاي الناس ما معاك انت الكل وتحكم باحكامك. حتى الصناع هاني عندي الصناع الراح تفضل الراح جاي الراح جاي الراح جاي. ها ريت ماضيه في الخدمة. يخدم بها عمك يخدم خادم ماشي الخدمة. اي ماضي ولا ليلة؟ اي حتى ذي ماضيه في الخدمة. هاو حتى صغار هذوما ما يقولوا برجعوا على الصغار هنا عاملين لهم بالعاني خط برجولية بسبعة يبيعوا فيهم 10. والله ما شاء الله عليك تمر عالمي كل شيء والله. حفناوي يا راح حفناوي يا راح يا راح حفناوي. هاي فلوس تو فاهم صوار. قلت نصور في مليون يا كل يوم. كل يوم مليون؟ كل يوم مليون. ناوي عندي باش نبني اللي عليه الفوق. لا هو هذاك. بالله يا عجيب بالله حافظ على روحك. لا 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 فرصة ما تطول. الكوامين تحبس حتى الكوامين. الحمد لله. سلام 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 معيش. الكوامين تحبس. تحبس على خاطري ليه تاخذ ما عندي ليه. وراني بعدت عليهم في الكياس. جاني نهار الحرس قال لي انت صاب فوضى. ولد عمي قلت له انا فوضى. قلت له انا في الهاري يعني. باقي يتبع فيكم الحاكم حتى مروا لي عيشتي مروا لي عيشتي. صبر صبر صبر. اسمع اتعمل لي عركة قال لي انت صاب فوضوي. وعاد لي محضر قال لي تغيير في التسعيره. بالحق؟ عماني عاد ماني لعبت له عاد. نعرفك يا عشاش ولا نعرف. جاي معايا ليه؟ اسمع رجع رجع الساشي حطها غادي حطها غادي حطها غادي. اسمع من تو. هاو خيركم النقار ومشيتكم معنا في النصب. ما عنديش فلوس مش نجيبها لك فلوس. تعال برا برا. هذه تقريبا 4 ملايين نجيبها لك. شنو 4 ملايين؟ ادخل معايا شريك بالنهار انت. شنو بالنهار؟ بالنهار ما بالنهار. ساعة ساعة يجيني واحد نقول له اليوم مش نخدم ليه هاي السلعة عندك واخدم. ادخل معايا شريك بالنهار. قداش نهار؟ كما نقولوا احنا 300 400 ونصوروا مليون تاخذ انت 500 انا 500 هذاك هو. زعما تو هكا غربيك ني سلعه وردي هكا. هو الفلوس ما مضمونه مش اللي واحد هذا قاعد انت كاس عندك وشيء عندك ماشي على روحي عندي مناقب. فاهم الصناع عندك امورك واقفة. ما شنو نبيع ونشري حطني في الصندوق. كل شيء حط في الصندوق وحاسبني بجاه ربي قيد راه روعه تحية راهي راه سيدي رمضان. صارتك يا عجيب طوني ما حبيتش ناخذ بليش ونقول لك بفلوسي بتجي يعني بيهم ربي هذا ما قدرش ضربت عليه من عصا على باش راقد برا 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 بركة وزيد عمل لي فيها فيلم هنداوي ويقول لي طلعت ديما تدور غادي ديما تدور. على الاقل شهرية تجيب شهرية الناس هاي تدور في الفلوس شنو تكني؟ بجاه ربي قلت قيد الحاجة تبيعها قيد. راهو الحرام مش باهي في سيدي رمضان ما ممكن ربي مرة خطرش خطرش هات بركة بالبركة هات هذا هذا نتاع الحلو 60000. هاي برا هنيني عاد. هاي اسمع كلام عمك. هاي خليها الكشبيه هاي. هاي برا عاد. هاي يا معلم هاي هاي الخدمة هاي. هاي هاي الاولاد ما نحبش نلعبني يا راجل. اها مانيش عجيب فلوس ناس هذه امانه. نقول قاعد مقادد برجي بسطل بخبخ المية بر تضحك فرق بر مشي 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 تحرك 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 باش نلعبوا تو. هاي هاك التفاح ما قاليش على السوام بقديش التفاح. هاي هاك التفاح 19000 19000 19000. هاك الزوالي هاك الزوالي. ايجا خذ التفاح بنة اللحم. ايجا فريز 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 فريز. وينك الزوالي الجيعان يا زوالي يا جوعوك يا زوالي اللي جوعوك. ايجا بالفريز نشبعوك ما تخسرش على روحك. ما فيها شيء الكاس هني. يا زين نحط فيها الفلوس. اوه بي يا عشيش، هاو الضرب الصحيح، هاو الضرب الصحيح. يا عشيش. يا زوال يا زوال، اكل fraise، اكل غله فريش يا معلم، تفاح ولا fraise؟ كيفاش تعمل هني؟ وين عجاج وين؟ شكون؟ عجاج تو وين؟ جيت تو خلاني هني ولا انا شركة هني وعجاج، وهو كل شيء عندك كردي من عند انت. يا ودي انا ولا مول هني خلاتك قال واش نوصل جبت السلعة ونجي. يا اخي كلكم ولا مول شكون؟ ما عجاج ولا ودي مال المول هنا. يهبلني هذا تو. ودي مال فاش تعمل انت هنا؟ فاش تعمل؟ هذا بشوي اخرج فاش تعمل؟ اخرج بشوي يا معلم. يمشي يرحم بيك، يرحم والديك عاد، يرحم بيك. يا يمشي اخرج. خل قلبك حاجة يا ودي اخرج بعد كلمني، اخرج اخرج يرحم والديك، اخرج يرحم بيك، اخرج. وين عجاج؟ وين خلاتني هني؟ لحظة لحظة باش نكلمك، خلينا نكلم عجاج. يا ودي اخرج وكلم، اخرج. فاش تعمل؟ بعتها السلعة؟ بعتها؟ ما بعت شيء. الفلوس وين الفلوس؟ هادي وين عجاج؟ هادي اخرج اخرج، هادي اخرج، هادي اخرج، اخرج يرحم بيك، اخرج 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 يرحم بيك، اخرج يرحم بيك. مش هادي شوي، اخرج هادي في الكاميرا. هكا يا عجاج، هكا عجاج، هذه اخرتها عجاج. امس في المركز واليوم يطيشوني في سيزين من تالي، كل بقاري والله حتى اني بقاري.